كتمشي للمسجد باش تصلي، حتى كيوقف حداك راجل كبير في العمر وكيجي وكيبسط لك على الصباع الصغير ديالك، فهمتي، كيدير عليه الضغط، كدور بحال هكا تشوف فيه شي شنو تيقول لك. نعم ولدي، زاد عليك انا راه خاصنا ولدي نشدو الفجوه، شدو الفجوة ولدي، واسمح ليا نشدو الفجوة نطبقو السنه، فهمتي. وهو راه ما فخباروش بلي راه سد الفجوة وسد ليا حتى النفس باش نصلي انا. زيد عليا في السجود كتسمع هذا الصوت هذا Too many times I don't know what to believe. Because that doesn't فقط هذا الصوت اللي كتسمع فقط. شنو كيستافد؟ الله اعلم. شنو كيقول؟ الله اعلم. شنو تما كاين؟ الله اعلم. هو براسو فاش كيسالي الصلاة شنو تيقول لك؟ قول لي واش كنت كندير، ياك ما صدعتك ولا شي حاجة ولا الصوت ديالي طلع؟ لا لا. شوية كتسمع التليفون ديالو، هذيك القرشاشه نوكيا، كتسمعو كيصوني، وما كيديروش في الجيب الفوقاني، لا، كيديرو في الجيب ديال الكيلوط، 44 جلابه و68 سروال و33 سروال ديال الدخلاني. باش يوصل للتليفون ديالو خاصو قوات المساعدة باش يوصل للتليفون ديالو. حتى كيمشي لينا الخشوع هو عاد كيطفيه ديك الساعه. بلا ما تطفيه، غا خليه، جاوب كاع انت السيد، قول له فين، ça va، لاباس، فهمتي، قضي غرضاتك انت كاع. عاد بلا ما ندوي على داك النوع اللي كيجي وكيجيب لينا ولدو صغير عنده عامين، با تيصلي وولدو كيلعب لك في راسك، فهمتي، تشد لك راسك وتيخنقك، تيقول لك لا راه مازال صغير، مازال صغير، خليه في داركم. انا راه واحد كان غيهرسني من عنقي، صحابو راه كنلعب معاه الكاتش وانا مخنوق وساجد، كنطايف معاهم وما عارفش واش ندعي ولا حول ولا قوة الا بالله. ايوا ماشي مشكل.